راه لو ان في بلد يحترم فيه السياسة انفسهم لقدمت الحكومة استقالتها من هذه الفضيحة، ولا اعتذرت للشعب المغربي ولا ابناء الشعب المغربي وبنات الشعب المغربي اللي اليوم كيبكوا قدام البرلمان. اش غادي يدير لهم البرلمان؟ واش غادي ندير لهم انا؟ واش غادي يدير لهم غيري؟ والله لن نحرك ساكنا، واقولها واجزم اننا لن نحرك ساكنا. والظلم خطير جدا، اخطر ما يتعرض له الانسان هو الظلم. عندما يؤمن على انه ناجح وتجي انت وتقول له لا ما يمكنش. راه التاريخ اللي ينجحوا الشفوي والله العظيم ما كاينش احساس بالنجاح، ما كاين احساس بالفرحه، ما كاين احساس بوالو. نجاح وراه دعوات المظلومين والمظلومات. نجاح كتستحق انك ما كتحس انك ما كتستحق. والله ما هو نجاح، والله ما نمشي للشفوي. هؤلاء الذين نجحوا، هاد السياسيين وابناء فلان وابناء فرتلان، والله ما خاصهم كاع يمشوا للشفوي لو عندهم ذره من حمرة الخجل. قال احمد زكي في واحد الفيلم. وبزاف علينا هذا الشيء، بارك علينا. والله الا كنقولها بارك بجميع اللغات، بارك بزاف. سدوا هذا القوس هذا الله يجازيكم بخير، وخلينا شوية نرجعوا الثقة بالمؤسسات. يلا بدينا كنرجعوها، يلا بدينا كنفرحوا، يلا بدينا كنقولوا الحمد لله على هذا الوطن، الحمد لله اللي العالم كله يتحدث عنا. البارح يتحدث عنا بالانتصارات والفرحه، واليوم يتحدث عنا بالخيبات والانكسارات وبالفضيحه. لا حول ولا قوة الا بالله. لو ان احنا بلد السياسيين ديالو كيحترموا نفوسهم، خاص يقدموا الاستقالة ديالهم، اسوة بواحد الواقع وقعت في مصر اللي ما هي بعيدة عنا ولا فايتانا بشي كبير، يعني متجاوزانا لا في التقدم ولا في بزاف ديال الحوايج. حنا كاملين كنتساووا تقريبا لدول العالم الثالث. وزير العدل المصري سابقا في سنة ما قال واحد الكلام اللي هو جارح في حق ابناء عمال النظافة اللي بغاو يولجوا لمهنه القضاء، وقال ما من حقهمش يدخلوا. وطبعا قدم استقالته لان الراي العام قام ضده، ولان السياسيين تما كيحترموا نفسهم، وقدم استقالته. اليوم اللي قالوا السي وهبي اكثر من اللي قالوا وزير العدل المصري. السي وهبي قال على انه ولدو قرا في مونتريال وعنده جوج الشواهد ولا جوج الاجازات وهو عنده الفلوس. يا سيدي الله يزيدك، حنا ما قلنا لك حتى شي مشكل، ما قلنا حتى شي حاجة، سير سيدي الله يعطيك الفلوس. ولكن انت راه قلتيها بفمك، قلتي على انه فمك انت انا قبضوك، قلتي على انه هناك سياسيين داخلين السياسة بفلوسهم وكيسيروا السياسة من خلال فلوسهم. ايوا اليوم هل انت واش ما كتسير السياسة بفلوسك وبمركزك كوزير للعدل وتنجح ولدك وتنجح بزاف ديال الناس؟ لانه اليوم هي اللوائح قدامنا وكنشوفوا فيها مجموعة من الاسماء المتشابهة ومجموعة من الاسماء تنتمي الى هنا والى هناك، من السياسيين ومن غير السياسيين، ومن المنتمين الى حقل المحاماة والى حقل القضاء والى غيره. اليوم التساؤل غادي نطرحه عليك السي وهبي هو ابناء الشعب وينهم من هذا الشيء كله؟ هو 70,000 عباد الله مغربي ومغربيه حاصلين على الاجازة والماستر والدكتوراه، اجتازوا هذه المباراة هذه، ما فيهم زعما كاع واحد يعني يقدر يفهم، ولا غير ولاد هادو هما اللي كيفهموا؟ وراه مستحيل، لا يمكن، ما يمكنش بالمنطق ديال الاشياء تكون هاد الاسماء كلها جات صدفة، او هاد اللوائح كلها جات صدفة، او هاد المتشابهات اللي الله تبارك وتعالى قال اتقوهم تجي صدفة. ما يمكنش. وما يمكن هاد 70,000 ما يكون فيها النوابغ، ما يمكنش 70,000 هذه اللي تخرجت وحفات ضربة الصباط في الجامعات في كليات الحقوق على امتداد المملكة المغربية ما فيها لا شاب ولا شابة ينفع ينجح، ينجحوا غير ولاد هادو. ورانا كهنتي الشباب المغربي، وهنتي الجامعة المغربية، وهنتي الأساتذة الجامعيين، وهنتي المدرسة العمومية، وهنتي نحنا كاملين كشعب مغربي. وهذا يقتضي باش نقولوها لك، نقتضي السي وهبي حط السوارد، حط الاستقالة ديالك وسير. اليوم كنتكلموا وكنقولوها صراحة، ما نبقاوش نتخباو. اليوم هي وزير العدل خاصو يحط السوارد ويمشي، لأنه تجاوز كل شيء. انت راه ماشي غير في التصريح اللي تكلمتي، انت تكلمتي في تصريحات كثيرة جدا. انت حولت راسك المشرع، كل مرة كتجي كتقول لنا غنخرجوا قانون ينظم ويشدد ويعاقب، وكانك اختزلت كل شيء في القاعدة القانونية اللي غادي تنظم لنا المجتمع، اللي غادي تحل المشاكل ديال الاجرام وديال انتهاك الخصوصية وديال غيره. والسي وهبي راه كنقولها لك بالمنطق ديال القانون، راه القاعدة القانونية مؤطره للمجتمع ولا تحل مشاكل المجتمع. اللي كيحلوا هما السياسيين، هما السياسات العمومية اللي فاشلة او فاسدة، هي السياسات العمومية اللي خرجت على هذه البلاد هذه. هي السياسات العمومية اللي خلتنا في ذيل التنمية البشرية 123. وكتهضر لي على سيادة القانون، كتهضر لي واش كتعرف باللي نحن اليوم في مؤشر سيادة القانون كنحتلوا الرتبة 94؟ وهذا الشيء اللي درتي اليوم غنرجعوا الفضيحة قدام العالم، غادي نرجعوا ل 200، الرتبة الاخيره. ما كاينش شي حد على امتداد السنوات اللي تعاقبوا فيها وزراء العدل على حقيبة العدل في المملكة المغربية وقع ما يقع اليوم. غادي يقول لي واحد راه كانوا كيدار، اي كان كيدار، ولكن ماشي بهذا الشكل الفج، ماشي بهذا الشكل المتكرر وبالشكل اللي كل يوم تخرج لنا مصيبه. حنا كنقولوا هذا الشيء نهار السبت غادي يتحد، نهار الحد غادي يتحد، حنا اليوم في الاربعاء وما تحدش حاجه. الله يحد الباس، ما عرفنا فين غادي بينا. بغيتي تنظم لنا حياتنا الخاصه، بغيتي تدخل في الواتساب، بغيتي تشدد العقوبات، بغيتي دير وكأن مشرع، انت جزء من حلقة التشريع وجزء من صانع السياسة الجنائيه، وكانك انت اللي تصنع السياسة الجنائيه. راه اللي كيسمعك كتقول ديالي اللجنه، ديالي اللجنه، ماشي ديالك، ماشي ديالك. اللجنة ديال المغاربة كلها وضعوا فيها الثقة باش تصحح، ماشي اللجنة ديالي هي اللي كتصحح. هادو كيخدموا معايا، هادو كيديروا معايا. شكون انت في ملك الله تقول هاد الهضرة هادي؟ هاد الهضرة كلها مجتمعه جمعناها لك كاملة وكنقولوا لك اليوم تي عليها السي وهبي خاصك تمشي، خاصك تمشي تستقيل، لم تعد تصلح. راه في بعض الدول اللي السياسيين كيحترموا رؤوسهم، الا كان ولدك، وانا ما كنقولكش ولدك ما من حقوش يدوز الامتحان، مواطن مغربي هذاك خاصو يدوز الامتحان، ولكن اتقاء للشبهه، اتقاء للشبهه، اتقاء للشبهه، راه ما خاصك تمشي، خاصك دير لجنة محايده، خاصك تجيب اساتذة جامعيين يصحوا، تجيب ناس اللي بعاد على الميدان يصحوا، ماشي تجيب ناس وتصنع لجنة ودير ودير ودير. كل يوم كنسمعوا مسؤولين داخل الوزارة نجحوا، فلان نجح، فلان نجح، سياسي نجح، هذا نجح، هذا نجح، والمواطنين المغاربة ما ينجحوش. واش بغيتي تضرب الدستور؟ بغيتي تضرب كاع النصوص القانونية كلها اللي انت دائما تتبجج بها وتتحدث عنها وكانك انت اللي وضعتيها وكتقول غادي نوضعها؟ انت السي وهبي كتقول لنا خلقتي 2000 منصب شغل. واش دخلت عليك بالله المحاماة هي منصب شغل؟ واش المحامي عنده رقم تأجير، numéro CEM؟ المحامي ليس موظفا عموميا ولا تنطبق عليه مقتضيات القانون الجنائي ولا مقتضيات الوظيفة العموميه. هذه مهنة حره كيدخلها وكيضحك ويضرب الصباط ويلا يدير بيرو، يتقاد معاه ولا ما يتقاد معاه، ويدخل 100 درهم ولا ما يدخلها، يخلص هذوك المسائل ديالو للشهر ولا ما كيخلصهاش. اذا اش كتخسر عليه انت؟ اش كتخسر عليه انت كوزارة العدل؟ ما كتكونوش، ما كدير له البيرو، ما كتتابعوش. واش كتخسر عليه انت كحكومة باش تقول لي خلقت مناصب شغل؟ ما خلقتيش انت مناصب شغل. هذه مهنة مفتوحه، خلي كل شيء يدخل يدير المحاماة، واللي قاد على شي حاجة الله يعاونو، ولكن بالكفاءه ديالو وبالعلم ديالو، ماشي بالواسطة وماشي باك صاحبي، ماشي جداتك المعروف. راه كاع حنا مغاربة جداتنا ما عندناش جداوات في المعروف. راه حنا مغاربة ما عندناش باك صاحبي وما عندناش الوساطة وما عندناش الزبون. راه وصلنا بدراعنا، راه ضربنا ال curfew وضربنا الصباط وقرينا في المدارس العمومية وفي الجامعات العمومية وسهرنا الليالي وضربنا العدس وضربنا اللوبيا، وبعض المرة كاع ما ضربنا شي ولا رينا شي، ونجحنا ووصلنا. وبغينا ولاد المغاربة حتى هما يوصلوا، ماشي تجيو تقضي على احلامهم. واش انت بحال كيقولوا المصريين نزلتينا من سابع سماء لسابع ارض. كنا مع الركراكي حلمنا وامنا بالنية وبغينا نديروا النية ونعاودوا نديروا الثقة ونقولوا كل شيء تبنى والمسائل مزيانه وولاد الشعب المغربي يفرحونا، وهادو ولاد المنتخب غير ولاد الطبقات الكادحه، شوف اش داروا، وتسقطوا وطلع وكل شيء طلع والمغاربة ولاو كيحلموا. جيتي انت هرستي كل شيء، كل شيء بدقة واحدة بجرة قلم. ولدي كيقرا موريتانيا عنده الاجازه، باه لاباس عليه، وسيدي بصح الا كان باه لاباس عليه. حنا ما عندنا حتى شي حاجه، ما عندنا والو، حنا مغاربة ما عندنا والو، عندنا غير الله الوطن الملك، وعندنا دراعنا والخدمة ديالنا هي باش وصلنا. ما وصلناش بانا لاباس علينا ولا خلص علينا المدارس خاصة ولا قرينا في شي lycée ولا كنعرفوا اللغات. راه اللغات تعلمناها البارح وبقينا كندرجوا حتى وصلنا ودخلنا للجامعة المغربية اللي كتعايرها انت اليوماتيه، ونحن جزء من هذه الجامعة ونتاج لهذه الجامعة، كيما اولاد هذا الشعب هادو اللي قدام البرلمان كيتحرقوا كيبكوا الدموع لانك كتحس على انهم مظلومين. والظلم خطير جدا، اخطر ما يتعرض له الانسان هو الظلم. عندما يؤمن على انه ناجح وتجي انت وتقول له لا ما يمكنش. les masters و les doctorants والطلبة اللي عندهم الاجازة واللي تفوقوا في كل المباريات، جيتي انت قلتي لهم لا، في مهنة ما تعرفوا والو، ما تدخلوش. كيدخل هذا ويدخل هذا ويدخل هذا ويدخل هذا ويدخل هذا، اللي عنده باه وجداته والمعروف يدخلوا. وعلاش اخويا علاش؟ هادو راه ملي كنسمعوهم شفناهم قدام البرلمان، والله العظيم الا كتبكي الدموع، كتبكي، ماشي تبكي. لماذا؟ لاننا نخشى على بناتنا وبنائنا في هذا الوطن، المستقبل ديالنا. ما حنا اللي عطى الله عطاه، راه عندنا 56 عام، اش غادي نعيشوا 56 عام اخرى؟ راه حققنا اللي بغينا نحققوه. ولكن هاد الدراري اللي عندهم 10 سنين و6 سنين و8 سنين، اللي كنقروهم دابا في المدارس العمومية ولا الخاصة وكنخلصوا عليهم، اش غادي نديروا لهم؟ واش نامنوا بهذا الشيء؟ وانت كتجي كتخربق لنا في هاد كتضرب لنا كل شيء في الصفر. راه هذا الشيء بزاف، والله الا بزاف.